Salam alaikum wa rahmatullah. Dans cette vidéo, on va voir la correction des deux exercices, l'exercice 9 et l'exercice 10. Mais comme toujours, avant de commencer la correction, on va faire un petit rappel sur les puissances. Très bien. Alors, l'écriture suivante s'appelle une puissance. كتسمى قوة. قوة ماذا؟ قوة العدد A. La puissance de A. C'est bon? Tel que A est la base et N est l'exposant. Donc A كنسميوه la base, l'SS, و N l'OS, l'exposant. Très bien. نشوفوا les propriétés ديال هاد l'écriture هادو. نشوفوا les cas exceptionnels وطبيعة الحال بعض القواعد الأساسية اللي قريتوها في الأولى الإعدادي. Alors, premier cas exceptionnel c'est A à la puissance 0. ملي كنقول لك أنا A à la puissance 0 اش كنقصد بها؟ كنقصد بها واحد العدد كيف ما كان أس 0 à la puissance 0. شحال كتعطينا؟ هنا مباشرة كنحطو لا ريبونس. دونك سي 1. أي عدد لقيتيه على puissance 0 سي 1. كذلك بالنسبة ل 1 à la puissance n. سيتادير إلا لقيتي واحد à la puissance n'importe quel nombre. أي عدد أس أي عدد دونك هنا دائما كتبقى 1. كذلك إلا لقيتي a à la puissance 1 أي عدد الأس ديالو واحد كيبقى نفس العدد. هادشي علاش بعض المرات ما كنلقاوش هذاك الأس ملي كيكون واحد ما كنكتبوش. سي بون علاش؟ حيت اصلا راه سي لا ميم باس دونك هذيك لا باس كتبقى داك الواحد درتيه ولا ما درتيهش ماشي مشكل. وكذلك الا كان عندنا 0 على بويسونس نيمبورت كيل اكسبوزون دونك في هذه الحاله كيبقى 0. دونك هادو لي كا اكسبسيونيل اللي كنشوفوهم بزاف في التمارين. الا لقيتي وحده من هاد لي كا هادو مباشره كتحط الاجابه. تفهمنا؟ اذا a à la puissance n كيفاش كتحسب هاد a à la puissance n؟ كيفاش كنديرو نحسبوها؟ مثلا 2 à la puissance 5 10 à la puissance 7 هادو كاملين كيفاش كنديرو نحسبوهم؟ دونك كناخدو لا باز كنبقاو نضربوها في ميم باز في ميم باز في ميم باز العدد ديالها شحال؟ دونك كنبقى ندير ا فوا ا فوا ا فوا ا شحال من مره؟ على حسب هذاك ليكسبوزون ان فاكتور. معناه ان الا كانت عندي ان بلاصتها 3 غادي نعاود ا 3 المرات. كانت عندي ان 5 غادي نعاودها 5 المرات. تفهمنا؟ وبيناتهم بطبيعه الحال ما بين لي فاكتور خاص يكون la multiplication, le signe de la multiplication. Très bien. بالنسبة ل 10 à la puissance n حتى هذه تقريبا واحد كا اكسبسيونيل في الحساب. دونك اش كندير؟ كناخذ الان وكنبقى نحط الاصفار. هذوك الاصفار شحال من صفر غادي نزيد على حسب هذاك ليكسبوزون ان. تري بيان. ان 0 الا لقينا ان كتساوي 5 مثلا اذا نحطو 5 ديال الاصفار. كانت ان كتساوي 3 نحطو 3 ديال الاصفار اتسيتيرا. تفهمنا؟ دونك هادو الطريقه كيفاش كنحسب هاد لا بويسونس دا نومبر. وكذلك لي كا اكسبسيونيل. دابا لي 3 بروبريتي اللي ركزتوا عليهم في الاولى اعدادي هما هاد الثلاثه هادو. بطبيعه الحال غادي نشوفوا دوطخ بروبريتي ان شاء الله هاد العام هذا والعام الجاي، ولكن هادو اللي بدينا بهم العام اللي فات. اذا ملي كيكون عندنا واحد البويسونس فوا اون اوتر بويسونس كيوم ميم باز عندهم نفس لا باز، البويسونس الاولى عندها ا والبويسونس الثانيه حتى هي عندها ا، ولكن عندهم دي زيكسبوزون كي دايرين سون ديفيرونت. بارفي. اذا في هذه الحاله هذه اش كندير؟ كنجمع هذيك الاسين، كنحتفظوا بلا باس وكنجمع الاسين، كندير ا على بويسونس ام بلس ان. تري بيان. الحاله الثانيه او القاعده الثانيه ملي كيكون عندنا واحد لا باس عندها اسين، اذا في هذه الحاله هذه اولا كنقولوا قوه بويسونس دو بويسونس. اذا شنو كندير؟ كنديروا لا ملتيبليكاسيون اونتر لي بويسونس. دونك كنحسبوا لو برودوي دي بويسونس. تري بيان. دونك سي ا على بويسونس ام فوا ان. عقلوا الا كان عندي بيناتهم الضرب كندير الجمع ديال الاسين، ولكن بشرط يكون عندنا ميم باز. الا كان عندنا قوه كنديروا الضرب ديال الاسين طبيعه الحال، كنحسب الجداء ديال الاسين. دابا الا كان عندنا القسمه بيناتهم اش كندير؟ كندير الطرح. تري بيان. دونك هنا كنشدوا الاس اللي كيكون عندنا في لو نيميراتور وكنقصوا منه الاس اللي عندنا في لو دينوميناتور. داك الاس الفوقاني ناقص الاس التحتاني. فهمنا؟ ولكن دائما رد معايا البال هنا عندنا ميم باس، هذه هي اللي قرينا. طبيعة الحال كاينين دوطخ كا اللي غادي نشوفوهم ابخي. اذا اون utilisant هاد لي بروبريتي اي هاد لي كا اكسبسيونيل اون فا ريزودر ليكزارسيس 9 اي ليكزارسيس 10. دونك هنا عندنا اول عمليه دونك 2021 على بويسونس 0. شنو قلنا؟ هذه كا اكسبسيونيل شحال كتساوي؟ الا كان عندنا الاس 0 مباشره كنحطوا ماذا؟ 1. كاين الحساب الاول. الا كان عندنا 1 على بويسونس نيمبورت كيل نومبر مباشره كنحطوا كذلك 1. الا كان عندنا واحد العدد على بويسونس 1 كنحطوا ميم نومبر.
إذا هنا عندنا 2154 à la puissance A, donc غادي تبقى 2154. Très bien. عندنا كذلك 0 à la puissance 35. Donc هنا قلنا إذا كان عندنا 0 à la puissance n'importe quel exposant, donc كتبقى 0. Très bien. العملية الموالية دونك عندنا 2 à la puissance 3 fois 5 à la puissance 2. شحال من واحد غادي يقول لي أستاذ نجمعوا الأسين؟ Bien sûr que non. Pourquoi؟ حنا ما عندناش ميم باز. القوة الأولى فيها لا باز 2 والقوة الثانية فيها لا باز 5. إذا هنا كتحسب بالطريقة العادية. كيفاش كندير؟ كنشوف الأس شحال عندي وكنعاود هذيك لا باز. إذا هنا عندنا 2 على بويسونس 3 دونك 2 تعاود 3 المرات. و5 عندي على بويسونس 2 إذا 5 كتعاود 2 مرات. فوالا. إذا هنا إلا حسبنا هذا الجداء هذا كنحصلوا على 200. تفهمنا؟ عندنا كذلك 4 على بويسونس 3 دونك بنفس الطريقة دونك كنعاودوا 4 شحال من مرة؟ 3 المرات. تري بيان. دونك سي 64. عندنا دابا 10 على بويسونس 5 دونك هذه حالة خاصة حتى هي. قلنا شنو كندير؟ كنحطوا 1 وشحال عندنا في الأس؟ عندنا 5 إذا غادي نحطوا 5 0. بارفي. هنا واحد الملاحظة بسيطة. هنا ما عندناش 10 ياك؟ مي كيكون عندنا 100 شنو كندير؟ عندنا الأس 2 ياك؟ إذا عندنا 2 أصفار غادي نعاودوها 2 مرات الدوبل. كانت عندنا 2 أصفار غادي الدوبل تولي شحال؟ 4 الأصفار. تري بيان. مي كيكون عندنا 0 1 كنشوفو غير الأس. تفهمنا؟ كنشوفو الأس 5 غادي نحطو 5 الأصفار، 6 غادي نحطو 6 الأصفار. أما ملي كيكونوا عندنا أصلا حنا عندنا 2 أصفار، إذا هادوك 2 أصفار كنبقاو ندوبلوها على حسب الأس. يعني بحال اللي كندير هادوك 2 في 2 هي 4 الأصفار، إذا 4 الأصفار. كان عندنا مثلا 100 على بويسونس 3 اشنو غادي ندير؟ غنعاود هادوك 2 أصفار شحال؟ 3 المرات، يعني 2 في 2 في 2 هي 6 الأصفار. بارفي. Et voilà la correction de l'exercice 9. Maintenant, la correction de l'exercice 10. Donc, on va utiliser les 3 propriétés. Alors, donc on a A égale A à la puissance 2 fois A à la puissance 5. Donc, l'objectif de l'exercice, c'est d'écrire sous forme d'une puissance. يعني عندنا جوج ديال لي بويسونس حنا بغينا غير une seule puissance. إذا شنو غادي ندير؟ غادي نحتفظوا بلا باز اللي هي A وغادي نجمع الأسين. Donc 2 plus 5 c'est 7. Parfait. L'expression B, on a A à la puissance 3 fois A à la puissance 2 fois A à la puissance 4. كتقولوا لي القاعدة عندنا فيها غير جوج ديال لي بويسونس. لا سيدي. مي كيكون عندك هنايا ميم باز وبيناتهم لا ملتيبليكاسيون دونك هنا سواء كانوا جوج 3 5 7 دونك كتبقى تطبق عليهم نفس القاعدة. تفهمنا؟ يعني غادي نجمع الأس هنايا ديالهم بثلاثة. دونك غندير 3 plus 2 plus 4. دونك سي 9. Parfait. L'expression C, on a puissance de puissance. Très bien. Donc, قوة كندير؟ قلنا كنديرو la multiplication ou bien on calcule le produit des puissances. Donc, c'est A à la puissance 8. Mais كيكون عندنا la division des puissances. Donc, هنا عندنا la base شناهي هي 10. إذا on garde la base. كان عندنا la base 3 كنحط 3 كان عندنا A كنحط A. ماشي ديما غادي تلقى ديك A. دونك هنا في هذه الحالة هذه لقينا 10. إذا شنو غادي ندير؟ Donc c'est 10 à la puissance ماذا؟ 5 الأس الفوقاني ناقص الأس التحتاني. إذا 5 moins 3. تفهمنا؟ Donc c'est A à la puissance 2. Très bien. Et voilà la correction de l'exercice 10. وفي هذه الحالة هذه غادي نكونوا سالينا la correction de la série de préparation partie 1. Et on va commencer la correction de partie 2. C'est la géométrie. الهندسة غادي نصحوا عاوتاني les exercices ديال الهندسة إن شاء الله.